74 ريال. وانت تقول خليه يبعبع، خليه يبعبع، راه ما تيبغيوش يبيع. بغا يخليه يبعبع. وراه مش حنا كرهنا، راه ما تيبغيوش. السلام عليكم الاخوان، هانيين بخير، لاباس عليكم، صحيحه، كلشي بخير كما ديما الاخوان. اي واحد قال عندنا جديد، قول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة وازكى طيب السلام. شكرا جميع المغاربة من خارج وداخل ارض الوطن ومن طنجه حتى القويره. المهم راه مباشرة الاخوان من سوق الفقيه بن صالح. اللهم بارك الاخوان. شحال اخويا مروان؟ عطاونا 150 اخويا. 150 جمله؟ اه جمله، ثلاثة اخويا مطبوعين première. ثلاثة première. واو، هذا ما مطبوعش. هنا ولا ما نطوعش؟ ها الزوين فيهم. هذاك؟ هذا. اش داير في السن؟ اثنين اخويا. اثنين؟ اثنين. هذاك اثنين. كامل ثلاثة اخويا، كامل 7500 ثلاثه. جملة. هذوما الثلاثة مطبوعين هاد première. ثلاثة مطبوعين première، هذاك اللي من الهي ما مطبوعش. هذا راه كان مطبوع سوبر، بعتو. هذا كان مطبوع سوبير، باعو. شحال دوزتي هذا؟ 140. 140 الف ريال. سداسي؟ لا، جامع. جامع، جامع 7000 درهم. هذا شحال دوزت؟ هذا ماشي العياد، دوزتو الكساب. اي هذا داه المول. تبارك الله على السن. الله يحفظك ليا. هذه تا مرة سليعه ديال الغلم هذا. الغنم واه. هي سليعه ديال الغلم، 7500 درهم. 7500. النمرة مروان؟ مرحبا، 06. 06. 01. 01. 26. 26. 34. 34. 71. 71. يعجبو شي واحد يسكريني يصيفط لي في الواتساب، راه ديك الساعة. مرحبا. اما راه هذاك ما مطبوعش الاخوان، هذا اللي شاد راه ما مطبوعش. هذا اثنين. مطبوعين première. هذا مطبوعين première. ثلاثة. الله يسخر مروان. يا خويا. لا جبتي فيه. كم ولا ما باعولناش. شحال اخويا هشام؟ نقول لك يا صاحبي. ودينا 190. هشام. 190. صورنا صورنا صورنا. اي الله يحفظك. شحال درت عندك؟ شحال درت عندك؟ راه 40000 ناقل، قلت لي يا صاحبي مليون و30. 1000 ريال وعاطي واحد السيد 20000، ربح بيت ديال الغنم. هادشي راه الفحال، هادشي راه نهضروا على الفحال. الفحال ماشي. حنا العيد لا علاقة. صافي يا صاحبي، غادي يعطيكم هذه. كندويو على الفحال الاخوان. هذا باقي مولاي حولي. ماشي هذا، هذا السفيان. ثلاثة الحولي. والثلاث هضرش على الحول. شارفي فحال. والله لا ولا تحرم هي ثلاث ريال بالله تشدوها. والله تيدي. مالك يا هشام كبرت كرشك اليوم؟ المليح كندير المليح. انا اللي ديتو. راه عادي يا وحده اللي كنديرو. الله يسخر. انت درت السوق كاين شي مليح. لا والو، عزيز عليك المليح. شحال مشى هشام؟ هشام شحال مشى؟ شحال مشى؟ على مليون و20 باش مشى. مليون وعشرين هشام خويا، ها هي هيك ما تحاولوا الناس تلقاو كتبوا عليه في التليفون، هاي ودا هذا صاحبي بيكسبوا، الله يسلمك. خلي خليه يبعبع، قول لي خليه يبعبع تبقى بلا بعبع. ما تركبوش هشام. عارف لك. سير سير. تبارك الله. ولكن هذا تحسين نسل. هيا عرفنا الغلم هذا، هيا الغلم، الله يسهل عليه، الله يدخلوا ليه بالربح. مليون و20 الف. وانا الغلم نضمن هذا لك انا ماشي في هاد العيب، الحول. باش تعرفوا راه غادي الغلم هذا ماشي والله العيب. تنضمنك فيه راه الله يسهل مالك عليك. واخويا هشام، راه الله يبارك فيك، شفتي الغلم ديالو. اي الله يسهل عليه، تا هو تدريويش، الله يسهل الله عليه. يلعاهنا في ولاد ابراهيم، والله شفت الغلم ديالو تدوخ. الله يسهل، واخا كبرتي ليا كرشك ماشي مشكل. ولا ما حضرتيش يقدر معايا، ياك حضرتي انت باش تدفع ماشي راك الخدمة. عزيز بلا تا حاجه. الله يحفظك. الله ياك يسهل. حضرتي. الله يسهل. تنبغيو اللي يقتل معنا الغرزه راه معنا. هذا شحال الحاج؟ هذاك خويا عطاه 180. 180 الف، 9000 درهم. رباعي؟ سداسي، سداسي، 9000 درهم الاخوان. اللهم بارك، 180 الف ريال. الله يسهل الحاج واحمد. شحال اخويا؟ السلام، هاني. شحال هذا؟ 126، 6300 درهم. اش داير السم؟ جامع. وهذا؟ هذا هو جامع. شحال هذا؟ 5000 درهم، 100000 ريال، 100000 ريال الاخوان، 5000 درهم. وهذاك ثني؟ سنة الحليب. سنة الحليب، 5500 درهم، 5500 درهم، 5000 درهم. وهذا قلنا 126، 6300 درهم. هادو جامعين بجوج. هذاك سنة الحليب، سنة الحليب 5500، وهذا 5000، وهذا 6300 درهم. الله يسخر، الله يجيب التيسير خويا. تحرق علينا رحنا نبيعوا. ايات تحياتي. بغيت تخلي النميره؟ ما بلاش. بلاش؟ وشكون اللي بغى يحلق عليك؟ حرق علينا السوق. سير الله يسهل، كتبيع في السوق، الله يسهل عليك. دابا يقدر يعاد شي واحد وما يسيبوش. اييه. قيد النمرة لا شي كان باقي ما تبيعش، قيد. مرحبا، قول. 06. 06. 52. 52. 67. 67. 51. 70. الا كان ما تبيعش شي وبغى يحرق علينا شي واحد. اييه، المهم لا ما باعهمش الاخوان في السوق وبغى شي واحد من هادو راه مرحبا بها. النمرة هذا قلنا 5000 درهم. هذا 5000، هذا 5500، هذا 5000 درهم، هذا 6300 درهم. هادو جامعين بجوج. هذا سنان الحليب. الله يسخر، الله يجيب التيسير. باقي الفريق الحاج 73. 73000، 73000 ريال. هو فينا، هو بغى يتصور. الله يحفظك. ثلاثة. الفيلم. الله ينورك، 73000 ريال. الفيلم كاع. وراه عاطين 172، 174. شحال عطيتي يا لحية؟ بخير، اهلا وسهلا. هاني، الله يحفظك. شحال عطيتي؟ شحال؟ 174، ما بغيناش. 174. 174. 174. 174 الف ريال الجوج الإخوان. تقريبا 90000. باقي ما باش لك، باقي ما باش لكم. باقي ما بغاش، هذا راه ولد عمنا، باقي ما بغاش يبيعني. وتعالى ولد عمنا. 174 الف ريال عطيتي. وهكذا تقول خليه يبعبع، خليه يبعبع، راه ما تيبغيوش يبيع. بغا يخليه يبعبع. وراه مش حنا كرهنا، راه ما تيبغيوش. بغا يخليه ما يبعبع. باغيش يبيع. وراه هما ما تيبغيوش. وهما اللي ها تقريبا واعرين الصوت. 90000 وما بغاوش. واعرين خليه ماشي خليه يبعبع. يبعبع كاع. ولينا نبعبعوا حنا. والله الا حنا اللي ولينا نبعبعوا في هذا السوق. تحياتي لك اخويا. الله يحفظك، تحياتي. 174. هو هرب علينا هو كاع. الاخوان ما بغاش يبيع، مخلاهم ومشى للقهوة كاع. غضب علينا، ها 174 وغضب 87. 87 الف ريال الواحد. يلا العيال تفرج، ها الكساب ما بغى يبيع. الله يسخر، اللهم بارك. شحال؟ خويا هشام، عطاونا فيها خوش، دينا 110 خويا هشام. 110. 110 خويا، دينا خويا هشام. 5500 درهم. شحال من ريال؟ 110000 ريال. سنان الحليب ياك؟ الاكثر اكثر. اثنين الاخوان، جر شوية لقدام. 5500 درهم الاخوان. شحال من فيه؟ 110000 ريال. البيع خويا هشام. اللهم يسر. خلي الميره. مين اخويا هشام؟ خلي الميره ولا؟ لا والله ما عرفنا مين اخويا هشام، ما سولناش مولانا. سير، الله يسخر. يا ذاك دوزتو عاد قبيلة. هي شحال باقي نعطيكم فيه؟ 180 الف ريال، 9000 درهم الاخوان. راه دوزتو قبيلة. هيا رباعي زين، هيا ها باين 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 المليح المليح، تبارك الله. الله يستر يا صالح، الله يجيب التيسير. شحال الحاج؟ لا ما مصوركش انت، ولا ما مصورك. 116، 116 الف ريال الاخوان، تبارك الله. الله يسهل الحاج، ما تخممش، انا ما كنتشدش على واحد على وجهه ما باش يتشد، لا عارف اللي كاين. الله يسخر. 116 الف ريال الاخوان، الله يسهل عليك. شحال؟ 100 132 الف ريال. سي هشام. مرضي هاني. قرقاع. قرقاع الزين. قرقاع. 6600 درهم. قريبه خياليه. هي 132 الف ريال، اللهم بارك. كاين المليح تبارك الله. كاين. الهاني بخير، لاباس عليك؟ الله يحفظك. خليه مالو كيتفرج فيه هشام، الله يسهل عليك. سي هشام مليح، اللي بغى واحد، اللي بغى جوج، اللي بغى نص. اي النص، ذبحته ويا نص. مالو، مرحبا مالو. الله يحفظك. المليح ما يعذروناش. اي كاين المليح. المليح والصفا عطينا 132. نسنا الحليب ياك؟ كاين اللي يلاه هرس وحده. اي قلت نسنا الحليب اغلبيتنا 132 اللي عاطينا. 132. هي تخلي النميره. مرحبا، لا كتبت لشي حبيب، مرحبا بيا سي هشام. مرحبا. 06 06 65 65 42 42 28 28 12. 12. الله يسخر خويا هشام. الله يسهل لك. نقول نديروا ال partage. الله ينورك خويا، تحياتي، الله يسهل عليكم. المليح والصفا. لا كاين اللي المليح باع شي وكاين واحد يعطيه نلقاو الصفا. اييه راه شعيرة ديال الله سبحانه وتعالى، ديال اللي باع. كاين باش يقول لي راه كاين وكاين. أييه، اللي عجبو يتقدم، ما عجبوش الله يسخر ليه. هاكاك، اللي باع شي واحد يحاول يبيع ليه نلقاو الصفا. وندرقه راه حرام. الله يسهل، الله يجيب التيسير. شحال كامل خويا؟ وين شي 105 لا جاب الله. 5500 تطلب فيها. انا في حاليا. هي ديال المعطى شحال عاطي نقدر؟ انا 90000. 90000، 4500 درهم اللي عاطينو، هو كيطلب فيها 5100، 250، 4500 درهم دابا اللي عاطينو. شحال كاين من راس هنا خويا كمال؟ 50. كاين 50 راس، اللهم بارك. شي حاجة بدريه مليحة زينة تبارك الله. 4500 درهم اللي عاطينو دابا، هو كيطلب فيها 5250. خلي النمرة كمان. قول نمرة 06 23 23 78 78 69 69 57. 57. راه كاينه 50 راس هنايا الاخوان، اللي بغاها يتصل بكمال. بدريه زينه، اللهم بارك الاخوان، كاملة قرن زين، كل شي حاجة ديال الكسيبه تبارك الله، اللهم يسر. شحال هاد الخير اخوي؟ هذا دينا ب 86 اخويا. 86. بشحال ديتوها؟ 4300 درهم، 4300 درهم المشرى ديالها، 86000 ريال المشرى ديالها الاخوان. يا كاتنيه. تنيسنا الحليب. هي تنيسنا الحليب الاخوان، هذا كان الاكثر 86000 ريال، 4300 درهم. شحال داها الاخوان؟ تبارك الله، الله يستر، الله يجيب التيسير خويا. تحية.